ولدي يخدم هنا في شربان، جاني تليفون من خويا قال لي راه ولدك عمل اكسيدون. شنو علاش ثم؟ قال لي راه كرب الحرس هاو طويكا، قالوا تجري زرته ولا شنو، وبرشا كلام معناها، قالوا ضيقات وكل شيء. على البلاصه جيت انا، مشيت ديريكت لولدي نلقاه ملوحد كل شيء، وبداوا يحكوا لي، قالوا لي راهو شو اسمه ولدك عمل اكسيدون، خرج من شربان يمشي عادي، كرب تجري وراه نتاع الحرس، وقد لزوه برشا معناها ضيقوه، نجم نشوف ولدي تسيطرت الكهرباء ولات معناها غلبات واحد كل شيء، عمل لك اكسيدون. دخلنا للطريق ولد مولاه مروحين، سمعنا تلفت قال لي كهرباء الحرس ورانا. الوقت هذاك فقت باه انا اللي هي تمشي ورانا يعني. بدات تضايق فينا يعني لاصقتنا برشا. من بدات الكهرباء تلعب ما عادش مركز يعني ورانا واش فهم. يعني كنت نهزر لها ماما، كي بدات الكهرباء تلعب ما عادش مركز. واحد قاعد مركز كان قدام في الحالة هذيك. نسينا يعني اللي هي تحاوز فينا ولا نسيناها الكل ورانا. هو جا مش يقف والكهرباء بدات تلعب بينا. لعب بينا شوية ومن بعد قلبت بينا الكهرباء. بعد ما ندريش انا شنو صار بعد الاكسيدون بالضبط. حتى خرجت من الكهرباء ما شفتهمش. ما لقيتش حتى واحد يعني بجنب الاكسيدون. كهرباء الحرس شافت الاكسيدون حسب شاهد عيني ثم واحد يمشي وراه ودارت ثم واحد لحقت على كهرباء الحرس وعيط له اوقف يا ودي راهي كاهوني واحد كل شيء ما حبش يوقف خلاه يمشي الا هو ما تدخل وكلموا جماعه الحمايه وكل شيء والحمايه زاد ما دخلت زاد جات ولا يزيد الحرس ما خلاش. انا بطبيعتي وقتها كنت في شربان ناخذ في قضيات ومروح درت مروح من الشارع الرافي كربت الحاكم دوبلت عليا تمشي عادي المره الاولى بعد اللي خذيت الطريق على اليسار هذاك نفس الطريق المروح انا ومشيش في بالي اللي يتحصل في كهرباء ولا حكاية عادي معناها مروح بطبيعتي وقفت خذيت قضيات ومتعدي على روحي نفس الطريق وين مشيت الكهرباء الدورية هذه من المروح. أنا دخلت الطريق معناها والرافعة تمشي الخدام ولاصقة في الكهرباء للسيد اللي توفى هذا الله يرحمه لاصقة فيها من تالي حتى السينيال ماهوش يمشي معناها شيعت ضوي أنا من ورا فاهم أنا كيف لاصقات لين الكهرباء دي رابت بيه واتكت بيه هم وقفوا طفوا الضوء ورجعوا كان عارضيني حبسته وأنا وقفته قلت له هذا الراجل تخلب وكل شيء خلاني ومشى ورجعوا للبلاد. احنا نحبوا حتى حق ولدي هم كان سبب صحيح الاعمار اما هم كان سبب ما تدخلوش وما علموش وزيد منعوا شكون يدخل. نحب ناخذ حق ولدي كما شو لي في كبتي عندي اعز في الدنيا هو بعد اخواته هو كل شيء في حياتي نحب ناخذ حق ولدي. Thank you.